اهلا بكم الناس الكل، ان شاء الله عيدكم مبروك. وصفتنا اليوم كسرة ملاوي ولا مطبقة، كل واحد كيفاش يسماه. سميد وفرينة، نعملو لها شوي زيت باش تجي هشوشة شوي شوي دقيق، وهكا نخلطوها مع بعضها. العجينة نتاعنا ارتاحت، عجناها بالقدا وتو شكلناها وحطيناها تطيب. ان شاء الله تعجبكم الملاوي. حطيناها على الغاز طيب. ان شاء الله تعجبكم، ما تنسوش الاعجاب والاشتراك، والسلام عليكم.